السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. فاش كنت درت هذاك الفيديو ديال ال restaurant اللي قال لي جيت خدم ب 40 اورو، واحد الاخ كريم خلى لي التعليق هذا، شوفوا شنو هو كاتب فيه. سؤال لكل من يرفض العمل: من حقك ترفض؟ هذه دايرة بين قوسين. في هذه الظروف بهذه المعطيات، نهاية الشهر 20 تحاسبوا، جاتك في 20 غير 100 اورو، والكرا جاتك غير 150 اورو، وانت كتصرف غير 5 اورو في اليوم، المجموع غير 400 درهم في الشهر. السؤال: واش تعدي بالنعالة تيجيب الله الصباط وتصبر على كلام 20 في وجهك ورا ظهرك؟ الإشارة: الأغلبية اللي خدموا في ال restaurant شهر أو شهرين كيسهل عليهم الله في محسن. هاد الأخ هذا قال هادشي هو مساهل الحياة، ساهل. قال لك تخسر غير 5 أورو في النهار. خويا راه بعض المرات يعني ملي كندخل شي négocier كنبغي ناخذ مثلا لما كنولي نخرج 10 اورو، هذه هي القليله، فهمتي؟ وما بالك عاوتاني الا احتاجيتي شي pièce ولا بغيتي شي لعيبه، كتولي غادي خاسر بزاف. ونخلي لك الناس هنايا هما اللي غيجاوبوك على هذا السؤال، حيت هادشي اللي قال هو راه كيبان لي ساهل من وجهه النظر ديالو هو، وعاوتاني شي وحدين اخرين انا بغيت اللي يجاوبوني هما دوك الناس اللي يكونوا مجربين، فهمتي؟ ماشي غير سامعين. المهم خليو لي الاجوبة ديالكم في التعاليق وقولوا لي هذا الاخ هذا واش على حق ولا غلط.